لوح ولا لا؟ شنو هو خط لوح؟ خط لوح يا عمي زي ما تقولوا في تونس ألعاب نارية، فوشيك. جدي نوض. روح العب، العب. جدي. اعطيني 5 دقايق بس. جدي نوض. تعرفيش؟ جدي نوض. تعرفيش جدي؟ جدي. اعطوني 5 دقايق بس. جدي نوض. جدي. ويشخر. جدي. جي. عمي. عمي، ممكن تساعدنا؟ فيش؟ على شنو؟ عشان نساعدكم تو؟ جدو ما بيش ينوض. وعليه؟ قيموه، قيموه جدكم، وينو جدكم هو؟ إيه، قيموه، تو يقوم، تو يقوم. ما يبيش. وعليه ما يبيش؟ وقيموه مليح انتوما، ديما يرقد هكا جدكم هو؟ يقولوا لنا روحوا العبوا. وكيفاش نعاونكم أنا؟ بالله عليك تعال معانا. هذا جدكم؟ حاج، يا حاج، يا حاج، يا حاج، قوم نحبوا يروحوا بناتك راه. دقيقة. يا خو مزروبين، الباك يسكر راه. يا حاج، يا حاج. مريض هو، مريض يا أخي؟ مريض بالقلب. لا يا أخي. قيموه، قيموه. كيفاش يقوم؟ كيف يقوم؟ جدي نوض. يا حاج، يا حاج، يا حاج، يا حاج، حبوا يروحوا بناتك راه. يا حاج، يصلح رايك يا حاج. جدي. يا حاج، يصلح رايك. جدي نوض. يا حاج، يا حاج، يا حاج، يا حاج، يقوم بناتك. وين ماشيين؟ ايش؟ عمرو يا دي وشي وهذا. يا مبارك، خليني ننام. مبارك سيب، خليني. يا حاج، بيه سيب لي. يا حاج، ايش عامل؟ سيب. يا مبارك. يا حاج، مانيش مباركة، شكون مباركة يا حاج؟ شنو درت لنا في الفطور يا مباركة؟ يا حاج سيبني. شكون مباركة هذه؟ شكون مباركة؟ مانيش مباركة راهو يا حاج، مانيش مباركة يا حاج. درت الشوربة يا مباركة. شوربة يا حاج، سيب يا حاج. يا حاج، يا حاج، سيب، سيب. مباركة. وين هو؟ ليش قيموه؟ شبيه هكا هذا ما حبش يقوم؟ يا حاج قوم. يا حاج هديك. شنو درت لي؟ شنو درت لي؟ حاج نقيم فيك، بناتك جاي يلوجوا عليك مقبيل، قوم. هنا بناتي. وينهم البنات؟ وين بناتي؟ البنات صغار كانوا يلعبوا هنا. شنو درت لي انت؟ شنو درت لي؟ درت لي قنبلة في راسي. قنبلة انت، هذه بناتك يفدلكوا معاك. انت بعقلك تو تلعب خط ولوح؟ خط ولوح. خط ولوح. غير قعمز، قعمز، قعمز. باه. النهار المبروك هذا يا رب. يا حاج. وعليا اليمين الا ما ندير لك قضية. شنو القضية نتاعك؟ والله عليا اليمين الا ما ندير لك قضية. يا ودي سيبني مروح على روحي. في الكاميرا الخفية. شنو؟ في الكاميرا الخفية. الكاميرا الخفية. شايف الكاميرا يا عمو؟ شبيه فما؟ بالله عليك تساعدنا. شبيه؟ جدي ما يبيش ينوض. يا حاج. هو راقد من الصبح. يا حاج، يا حاج، قوم يا حاج. جدي كان رقدت ما عادش يقوم. يا حاج، يا حاج، قوم يا حاج. غير دقيقة، غير دقيقة بس. بناتك يا حاج، يا حاج قوم. يجي عاوني عليه يا سيرين، هذا خليه يقوم. يا حاج، تسمع فيا يا حاج؟ حاج، يا حاج. يا حاج، يا حاج، قوم يا حاج. غير 5 دقايق بس. حاج باش يروحوا صغار، راسك نقلب القايمة. المشكلة هذه تو. يجي عاوني انت، عاوني قيموا معايا يا حاج. هاني فوق زوج فوق باش يقوم. تسمع فيا يا حاج؟ يا حاج، يا حاج، يا حاج، مانيش مخدة يا حاج، قوم يا حاج. مباركة، يا مباركة. يا مباركة. مباركة. مانيش مباركة أنا يا حاج، قوم. سويت الشربة مباركة. هكا تو وليت مباركة يا حاج، قوم، مانيش مباركة يا حاج. يا حاج تسمع فيا؟ مباركة، ما تدوش بالقوة مباركة. تضحك انت. ليش عاوني عليها هكا مباركة هذه ولا؟ سيب لي يدي يا حاج، يا حاج، سيب يا حاج. تضحك يعني انت normal؟ يا ايش عاوني ليه تضحك؟ ما تسمعش فيه مرقة وشربة، ايش عاوني يا ولدي؟ قوم يا حاج، يا حاج، يهديك، يهديك. نهار هذا تو الصباح. يا حاج قوم، يزي بلا ضحك. يا حاج قوم يا حاج. مباركة. مباركة في الدار يا حاج، ظهر لي مباركة. قوم يا حاج، مانيش مباركة، يهديك. غير قعمز، غير قعمز. معليش نقعمز، قوم. سويت الفطور. صغارك يستناو فيك يا حاج، قالوا نقعمز، قوم. سويت الفطور يا مباركة. مانيش مباركة، ما فماش فطور، يهديك. تي وين مشاو الفروخ يا أخي؟ تي وين مشاو؟ كانوا هو يلعبوا خليت. أنا نعرف كيفاش نقوم. كيفاش تعمل؟ خلاص توا باش نفيقوا. يا سيدي نحيلهم، ينحيلهم الفوجي. يا حاج، يا حاج. شنو درتوا؟ وين مشى؟ شنو درتوا؟ ما عملت شيء. شنو درت؟ ما عملت شيء، ما عملت شيء. شنو دار هذا؟ ما عملت شيء، انت لاصق فيه من قبيلة. خطوا الأول. الصغار، الصغار، الصغار كانوا لنا، هما اللي عملوا خطوا الأول. أولادي؟ مين ولادي؟ احنا تو. ومين ولادي؟ وليدك تو مشى. ولادك. انت درتي خطوا الأول. ولادي فرخة عندك أنا. خطوا الأول. احترم نفسك. يا حاج صغيرات يا حاج. شكون صغيرات؟ صغيرات. ولادك. ما همش ولادي، مانيش متزوج أنا. يا حاج. تلعب خطوا الأول. صغيرات يا حاج. صغيرات؟ يا حاج صغيرات. انت درت فيهم. ربي شدوا يدك. يا حاج صغيرات. ها؟ احترم نفسك يا انت شعلتيها. أنا قدامك يا حاج. يا أخي لبس البنات، شنو أنا شعلتها؟ عيب هكا وتصير قدام المتفرجين هكا، قدام الملايين المشاهدين. في ترى فيهم الملايين. على قناة ليبيا للأحرار. في الكاميرا الخفية.